السلام عليكم. دونك الدوزيام بارتي في البارفو سو لينكس. دونك اول حاجه سي لا فيريفيكاسيون. دونك كما صارت العاده بور فيريفيي دونك واش لو باكيج دونك ديال داك لو برودوي اسكي انستالي ولا لا. دونك يمكن لي ندير فيتيفلز فوالا فوالا دونك راه الي انستالي. دونك عطينا الباكيج راه انستالي بلا فيرسيون. Donc, iptable, c'est la commande donc, qui permet donc, d'administrer le pare-feu de Linux. Donc, tu peux afficher la version dialo. C'est la version donc, 1.4.7. Donc, اللي installé عندي هنا مزيان. Donc, maintenant, afficher donc l'état ديال البارفو. دونك راه يمكن ليه ندير iptables plutôt دونك يمكن ليه ندير service فوالا iptables statut دونك هنا راه إلي دونك فوالا دونك راه إلي ديماري. دونك يمكن ليه باش تناريتيه دونك راه لاحظتو هاد ستار ستوب. لاحظتو واخا درت ليه راه درت ليه فين هي واخا انا ندير ليه ستوب فوالا ونعاود نشوف ستاتيو فوالا لو بارفو دونك ني با اونكور ديكزيكسيون مزيان. دونك في هاد الحاله هادي دونك غادي نديماريه مزيان. دونك قلت باش نشوف دونك شنو كاين دونك شنو فيه يمكن لي نافيشي ندير لا كوموند اي بي تيبلز دونك موان ال. هاد موان ال دونك il permet donc d'afficher l'état ديال البارفو من ما كنديرش معاه ال ماجيسكول من ما كنديرش معاه حتى شي اوبسيون. دونك راه تيعطيني اوتوماتيكمون لا طابل فلتر تقول لها راه كاين لا طابل نات ولا طابل فلتر ولا طابل مونك 3 طابل. دونك هنا من ما كنحددش حتى شي من ما كنخدمش حتى شي بارامتر ما كنحددش لا طابل راه اوتوماتيكمون هو تيبين ليا ديال لا طابل فلتر. الا بغيت نبين مثلا ديال واحد لا طابل بريسيزامون دونك راه يمكن لي ندير اي بي تيبل وكندير موان تي كنحدد لا طابل مثلا فلتر فوالا موان ال. دونك هنا تيعطيني غير ديال لا طابل فلتر. دونك وها لي شين دونك لي شين اللي كاينين انبوت فورورد اوتبوت فلتر. مثلا بالنسبه لا طابل نات كذلك غادي ندير دونك اي بي تيبلز موان تي نات ال. دونك هاي دونك تعطيني ديال لا طابل نات حتى هي بري روتين دونك بوست روتين اوتبوت لي شين ديال لا طابل نات. دونك كذلك بالنسبه لا طابل مونكل فوالا ها هما كذلك. دونك عندي بري روتين انبوت فورورد اوتبوت بوست روتين. دونك هادو هما لي شين بالنسبه لا طابل مونغل مزيان. دونك هنا باش كنافيشي دونك ليتا تيمكن لي كذلك مثلا افيشي تا مثلا في لاشين مثلا اي بي تيبلز. دونك قلنا موان ال سي بور الا ما حددتش من طابل سي لا طابل فلتر باش نتفاهموا. دونك وغادي ندير مثلا غادي ندير انبوت لاحظوا راه نكتب ماجيسكول راكم عارفين لينكس ريسبكت لا كاس انبوت ماجيسكول ماشي هي مينيسكول. دونك هنا تيعطيني جوست اشنو هما دونك لي ريغل دونك اللي كاينين في هاد لاشين انبوت بالنسبه لا طابل فلتر حيت ما حددتهاش. الا نحدد لا طابل باغ اكزومبل يمكن لي هنا نزيد موان تي مثلا نات فوالا نات ما عندهاش انبوت. دونك ندير لها مثلا الاوتبوت فوالا فهمنا. دونك هادو لي شين اوتبوت. انا عطاني خطا حيت النات ما عندهاش لاشين انبوت مزيان.
مزيان. دونك هنا كنحدد دونك واش تا لاشين تيمكن لي نحددها مثلا كذلك. بون هانتوما فهمتوا المبدأ. كذلك تيمكن لي دونك ندير ان افيشاج دونك اي بي تيبلز يمكن لي ندير دونك مثلا موا ال دونك ويمكن لي ندير في ان دونك هنا ال ماجيسكول فوالا تيري وحده. نعتذر عن هذا الخطأ. فوالا دونك هنا هاد لا كومبينيزون ديال موا ال مع تيري في ان في سي فيربوس يعني تعطيني لو ديتاي، و ان سي جايه من نومبر ولا نيميريك. دونك هادي تعطيني فورماتاج نيميريك دونك يعطينا هاد لافيشاج سو فورما نيميريك سورتو من كان باش يبين لي زادريس اي بي دونك ولي نيميرو دو بور كيبينهم بواحد الطريقه دونك اللي هي مقريه مزيان. دونك وتيمكن لي تنزيد مثلا لاين دونك تيري لاين نمبرز. فوالا لاين نمبرز كذلك هنا دونك دابا نشوفها من يعطينا الريزولتا. دونك هاد لاين نمبر سي بوغ اجوتي دي نيميرو دو ليني او ديبي دونك دو شاك ريغل. دونك تعطيني النيميرو في كل لين في كل ريغل تعطيني النيميرو ديالها دونك باش تسهل لي ليدونتيفيكاسيون ديال لي ليني. مزيان. دونك دابا غادي ندوزو نشوفو لا ديفينيسيون ديال لي ريغل. باغ اكزومبل كنا قلنا بان سميتو البارفو ولا الفايروال دونك تيخدم اون بوليتيك باغ ديفو الفو لا ديفينير، بمعنى الا ما كانش شي ريغل اشنو هي لا ريغل اللي خصو يديرها. مثلا حنا في الاول اون فا ديفينير دونك اون بوليتيك غادي نبلوكيو كلشي. جربوا مثلا دونك في لونطري غادي نبلوكيو كلشي. دونك غادي تكون لا كوموند ديالنا هي اي بي تيبلز موان بي ماجيسكول دونك انبوت. فوالا غادي ندير دروب. فوالا في هاد الحاله هادي شنو راني بلوكيت كلشي، بمعنى من نجي نبينغي انا نتيستي من هاد البوست هذا بوست غادي نتيستي مثلا 192.168 الادريس ديال البارفو ديالنا. بون الو مكاينش البينغ. ولا شفنا لادريس ديال هذا الادريس ديال هذا هي 1 2 غادي نجي من هنا غادي نبينغيه بينغ 192.168 1 2 هنا مبغاش يبينغي. مزيان. دونك راه بهاد لا كوموند هادي دونك راه حنا عزلنا لا ماشين ديالنا دونك عزلناها على لو ريزو. دونك راه حتى بينغ 127.0.0.1 مثلا هادي سي لا بوكل لوكال دونك حتى هي راه ما خداماش. دونك شنو درنا هنا راه عزلنا لا ماشين، بمعنى عزلناها على لو ريزو دونك ما عندها دونك اوكان ترافيك دونك ني اوتوريزي. نخليو هادي ونكملو. اول حاجه شفتو البينغ على لا بوكل لوكال ما تيدوش. pour définir مثلا une règle pour autoriser la communication ou les paquets entrant sur la boucle locale يمكن لي ندير ip tables. voilà moins a بمعنى append donc permet d'ajouter une règle. donc وتندير donc flashing input donc moins i باش كنحدد i c'est pour باش كنحدد l'interface donc l'interface LO loopback donc وكندير donc تيري جي donc تيري جي ولا يمكن لي نخدم تيري donc جمب donc بحال donc جي
Donc هذا moins G, donc c'est pour spécifier la cible ديال la règle. Donc autrement dit, donc il indique ce qu'il faut faire si le paquet correspond à la règle. Donc exactement هذا moins G هذه. Donc اشنو خصو يدار؟ donc في حالة ما le paquet donc correspond donc à cette règle. في هذه الحالة هذا شنو غادي يدير؟ غادي يدير accept. لاحظوا راه دونك كاين ميلونج ما بين المينيسكول والماجيسكول دونك في لي كوموند. فوالا ها هو داز. دونك في هذه الحالة هذه غادي نعاود نجرب البينغ. الا لاحظتوا البينغ في لابوك لوكال دونك تيدوز. دونك يمكن لي نافيشي عاود اي بي تيبلز دونك موان تي دونك باش نشوف لا طابل فلتر موان ال دونك فلاشين انبوت دونك ندير في ان دونك غير باش نشوف الريزولت. دونك هانتوما كتلاحظوا accept donc quelle que soit la source donc et quelle que soit la destination donc هنا في l'interface loop back l'interface loop back. donc إلا زدنا ديك لا ليني كما قلت لكم لاين دونك numbers فوالا كتلاحظوا ها هو شنو كيتزاد هاد لو نيميرو هذا. بحال مثلا بغيت نسوبريمي اون ليني دونك كنستعمل هاد لو نيميرو. مزيان. دونك ensuite غادي نشوفو كومون اوتوريزو لو بينغ. الا لاحظنا هنا دونك من هنا راني لورسكو جو بينغ البوست ديالي دونك راه البينغ ما كاينش دونك البينغ دونك راه il n'est pas autorisé. donc pour autoriser le ping اش يمكن لي ندير؟ دونك يمكن لي ندير اي بي تيبلز دونك موا ا فلاشين انبوت كما قلت لكم من ما كنحددش لا طابل راني كنخدم في لا طابل فلتر دونك راني كنخدم في لا طابل فلتر. دونك موان بي دونك بروتوكول بي الا لاحظتوا هنا راه سي بي مينيسكول دونك بي مينيسكول. قبيله دونك في لا كوموند اللي درنا باش بلوكينا كلشي درنا اي بي تيبل موان بي ماجيسكول دونك هنا راه بي مينيسكول دونك باش كنحدد لو بروتوكول دونك اي سي ام بي بروتوكول دونك ديال بينغ دونك موان جي دونك و تندير اكسبت. فوالا دونك هنا جي اوتوريزي نعاود نافيشي دونك الا لاحظتو هنا donc j'ai autorisé donc le protocole ICMP. في هذه الحالة هذه غادي نتيستي. فوالا نعاود نتيستي دونك كتلاحظوا بأن البينغ دونك تيدوز مزيان. دونك فوالا حتى هنا دونك ها هو البينغ دونك تيدوز نحبسو. دونك شنو غادي نديرو فوالا الا شفنا البينغ حنا قلنا اوتوريزي دونك لي سي ام بي و لي سي ام بي دونك راه فيه بزاف دونك ديال لي كومبوزون يمكن لي نافيشيهم موان بي اي سي ام بي دونك بي تيبل موان بي اي سي ام بي موان اش دونك بايب لس. فوالا دونك هنا الا لاحظتو فوالا ها هما هنا دونك لي تيب ديال اس ام بي دونك راهم كاينين بزاف وبالدرجه الاولى في سميتو في لي سي ام بي ما كيتستعملوش. دابا انا من اوتوريزيت لي سي ام بي راني اوتوريزيت تو هاد لي زيليمون كاملين واخا انهم ما غاديش يتستعملوا ما غاديش دونك ما تحتاجهم البينغ. والبينغ شنو تيحتاج؟ البينغ تيحتاج 3 زيليمون ايكو ريكوست دونك تايم اكسيدد و ديستيناسيون انريشيبل دونك هادو هما اللي تيحتاج تيب الا قلبت عليهم هنا دونك مثلا عندنا هي ديستيناسيون انريشيبل هي اللي كتحتاج ensuite ايكو
echo request ping et time exceeded. Time exceeded. Voilà. On a fini time exceeded. time exceeded. TTL exceeded. دونك هادو هما اللي كيتحتاجو دونك في البينغ. دونك باش يمكن لي نوتوريزيهم دونك تيمكن لي ندير هاد 3 ريغل 3 ريغل و 3 ريغل و 3 ريغل ونزيدهم بثلاثه. مي افون الا لاحظتوا فوالا باش نعاود نافيشي قبل ما نزيدو دونك هادي خصني نحيدها. دونك باش نحيدها ep tables دونك موان دي ماجيسكول تنحدد لا شين دي بور ديليت بور سوبريمي وكنحدد لا شين اللي غادي نخدم فيها وتندير لو نيميرو ديال لا لين. دونك هذاك تيري لاين نمبر فاش تينفعنا دونك باش كنحدو دونك هادي سي نيميرو 2 باش كنحدو شنو غادي نسوبريمي هادي 2 فوالا تسوبريمات نعاود نافيشي دونك راها تسوبريمات تري بيان. دونك ندوزو دونك la suite قلنا pour ajouter donc les trois règles ديال les CMP. donc ep tables voilà moins a donc flashing input وكذلك تيمكن لي نديرها حتى فلاشين اوتبوت يعني حتى البينغ الا بغيناه مثلا واش مسموح نخرجوه ولا لا يعني في لي دو سونس راه سي فالابل. دونك موان بي البروتوكول اي سي ام بي غير هنا الفو ريسبكتي دونك الماجيسكول والمينيسكول. دونك كندير اي سي ام بي تيري اي سي ام بي تيري تايب يعني لو تيب ديال البروتوكول اي سي ام بي. دونك الاولى سي ايكو قلنا ياك ايكو ريكوست voilà moins J donc pour accepter voilà pour voilà accept voilà moins J accept. donc هذه هي الاولى voilà. الثانيه كذلك نفسها غير هنا il faut changer هذا لو تيب donc ديال اي سي ام بي غادي نديرو ليها تايم voilà donc اكس voilà voilà شنو درت هنا تايم دونك انا 2 دي exceeded voilà time exceeded très bien. دونك الثالثه دونك destination et reachable voilà نفسها دونك destination تيري un reachable فوالا. دونك هي دونك هي اكزيكوتات. دونك نعاود الا بغيت نافيشي دونك اي بي تيبل دونك هما تزادو دونك لي 3 ونعاود نفيريفي دونك البينغ دونك راه تيدوز البينغ دونك مزيان جوسكا بريزون مزيان. دونك نعاود نافيشيو لي بي تيبلز باش غير نشوفو دونك اشنو درنا. دونك موان ال فوالا موان في ان موان لاين فوالا نمبرز فوالا. دونك اشنو زدنا دونك لحد الان اشنو زدنا فوالا. دونك بطبيعة الحال هذا البروتوكول اللي قلت على لي سي ام بي دونك الا بغينا لي سي ام بي دونك يدوز في لي دو سونس سون بروبليم دونك دو بريفيرونس انا لا دونك ما نحددوش دونك هاد لي تيب هذا نخليوها دونك اي سي ام بي. انا غير باش نوريكم بان راه كاين دونك يمكننا نتحكموا حتى في البروتوكول اي سي ام بي شنو هما لي تيب ديالو اللي يمكننا نوتوريزيو. دونك لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. دونك غادي ندير اي بي تيبلز فوالا اي بي تيبلز دونك
plutôt service ip tables. دونك غادي ندير restart. دونك درت restart. نعاود نافيشي شنو كاين. دونك ما كاين والو بيان سور. دونك علاش؟ باسكو جي با sauvegarder. دونك لي ريغل دونك خصهم يتسوفغارداو. راه واخا تنكتب لي ريغل ما حدي ما سجلتهمش دونك راه ما يمكنش يبقى البارفو عاقل عليهم. دونك راهم تيتمحوا واخا. دونك باش تيمكن لي نسجل دونك راني تندير ايبي تيبل تندير دونك سيف كوم سا. دونك راني تسوفغاردي دونك لي ريغل. دونك سيرفيس ايبي تيبل سيف مزيان. دونك نرجع شنو غادي ندير هنا. نرجع للبينغ كما قلت لكم. دونك بينغ دونك هنا راه 192.168.1.1 دونك راه تيدوز فوالا. و تيمكن لي ندير حتى البينغ حيت هذا حتى هو هذا سي ان روتور. هذا راه سي ان روتور دونك تيلي ما بين هاد لا ماشين دونك ما بين هاد لا ماشين دونك واحد لا ماشين دونك هذا سي ان روتور. دونك هنا قلت تيمكن لي نبينغي حتى لوطر ريزو فوالا. فوالا دونك دابا شنو غادي ندير. دونك جو في donc bloquer donc tout le je vais bloquer tout le réseau donc tout le filtrage ou là tous les paquets au niveau ديال forward. حيت هنا من كنهضر على الفلتر دونك الفلتر لا طابل الفلتر دونك راه سكو كونسيرن لي باكي كونسيرنون هاد لا ماشين يعني اللي تيجيو لهاد لا ماشين. ولكن بالنسبه للفورورد دونك الفورورد راه تنهضر على قلت بالنسبه لطابل الفلتر. لطابل الفلتر بالنسبه لاشين انبوت نعاود لطابل انبوت سي دونك فلونطري اللي تيجيو لهاد لا ماشين هادي اللي تيجيو هاد لا ماشين. مثلا هنا lorsque je ping 011 je pense غنتاكدوا من لادريساج if config دونك هذه هي 11 دونك lorsque je ping 22 هي البارفو ديالنا. lorsque je ping 22 دونك هنا راه لي باك اللي غاديين في 22 هادو دونك راه تيطبق عليهم الانبوت. ولكن من كندير مثلا 11 من كندير بيك 11 هاد لو باكي هذا راه ما كيطبقش عليه دونك في لاشين انبوت ولكن كيطبق عليه في لاشين الفورورد. يعني هنا المبدا ديال الروتاج دونك لا ترانسميسيون دونك هاد لو باكي دونك il va être transité vers un autre réseau donc il n'est pas destiné لهاد لا ماشين elle-même. دونك انا جو في بلوكي غير باش نشوفوا. دونك جو في بلوكي اشنو غادي ندير ip tables دونك موان بي ماجيسكول يعني بوليسي فورورد دونك وغادي ندير دروب. فوالا غادي ندير دروب. دونك هنا غادي نبلوكي دونك توت لي كونيكسيون. الا لاحظتوا من غادي نبينغي 11 مبقاش الريزو دايس مبقاش. دونك لاحظوا معايا دونك هنا اي بي كونفيغ باش تشوفوا هذا سي 1 2 نمشي لوطر ريزو غادي ندير بينغ 192 168 1 2 دونك كذلك البينغ ما دايش مع انه البينغ راه دايز مع لو بارفو 172 16 0 22 البينغ دايز كذلك من هاد الجهه هادي. Donc, lorsque je ping
فين هي فوالا هي دونك راه البينغ دايز علاش حيت الحاجه اللي بلوكيتها هي في الفورورد فوالا هنا 22 سي الانترفاس الثاني ديال الروتور ولكن من كندير 11 لوطخ ريزو يعني من غادي يحتاج لا غوترانسميسيون ديال لي باكي دونك هنا كيطبق عليه دونك لي ريغل كنا ديفيني دونك في لاشين فورورد مزيان دونك هنا je vais عاوتاني دونك سيرفيس ep tables دونك غادي ندير ريستار فوالا تري بيان دونك من نجي عاوتاني نافيشي دونك راه ما غادي نلقى والو تو سامبلومون علاش باسكو جي با sauvegarder دونك غادي ندوزو نشوفو نديفينيو كيلكو ريغل مثلا جو سي با مثلا ديال مثلا pour les règles donc pour une règle مثلا je vais autoriser les paquets provenant de connexions déjà établies يعني غادي نستعمل établi شد دونك هادشي راه تقريبا نفس البرانسيب ديال لي زاسي ال دونك اشنو غادي ندير دونك مثلا هنا ep tables فوالا مع فوالا فلاشين input فوالا تيري دونك ام دونك غادي ندير دونك هنا غادي ندير الى state فوالا فوالا state فوالا ام state فوالا دونك تيري state فوالا وغادي ندير established دونك established مزيان established مزيان دونك موان جي دونك غادي ندير اتونسيون ما بين المينيسكول والماجيسكول غادي ندير اكسبت دونك هنا قلت هنا je vais donc autoriser les paquets provenant donc de connexions déjà établies كذلك مثلا تيمكن لي مثلا autoriser les SSH مثلا autoriser les SSH دونك تيمكن لي ندير مثلا نحيد الماجيسكول ep tables دونك ep tables moi a donc input donc moins p يعني protocole هنا TCP c'est le protocole donc هنا كما قلت لكم ردوا البال ما بين الماجيسكول والمينيسكول donc TCP donc وتندير تيري دي donc port شنو هو le numéro de port des SSH c'est 22 donc moins J donc وتندير donc accept donc accept هنا مثلا pour autoriser الا ما بغيتش نautoriser donc راه je peux par exemple donc ما نديرش accept donc ندير مثلا donc drop مثلا donc هنا راني j'autorise les SSH كما تنزيد هاد لي ريغل هادو في la chaîne input donc si je veux configurer donc mon routeur pour filtrer aussi au niveau de routage donc يمكن لي نزيدهم donc au lieu de la chaîne input يمكن لي نستعمل forward donc راه نفس la syntaxe يعني مثلا j'ai autorisé les SSH pour les accès ou pour les connexions destinées à ma machine لهاد لا ماشين هادي دونك تنستعمل input ولكن الا بغيت مثلا لو بارفو ديالي يبلوكي لي كونيكسيون SSH من ان ريزو لان اوتر ريزو دونك تيمكن لي نستعمل هنا forward دونك نشوفو دونك اون اوتر règle par exemple بالنسبه لل HTTP par exemple pour autoriser l'HTTP ep tables نمسح
باش نتم فوالا ep tables toujours donc moins a moins فسميتو في لاشين input فوالا ولا كذلك كما قلت لكم الا بغيت نفلتري او نيفو ديال البارفور راه تيمكن لي نستعمل فورورد دونك هنا هادو حاليا تنحدد لي ريغل في الانبوت بمعنى لي باكي ا ديستيناسيون ديال هاد لا ماشين اس ار في 2 الا بغيت ندير دي ريغل على حساب لو روتور على حساب هاد لو روتور يعني لي باكي اللي غادي يدوز من هاد لو ريزو هذا دونك هنا كنستعمل الفورورد دونك موان بي protocole donc le protocole TCP مزيان وتنحدد كذلك numéro de port c'est le port 80 moins J وتندير accept voilà comme ça j'ai autorisé donc l'HTTP في حالة مثلا بغيت نوتوريزي مثلا الا كان هاد لو سيرفر ديالي سي ان سيرفر ان تي بي يعني اللي كيستعملوه لي ماشين لوكال باش يسينكرونيزيو دونك باش يسينكرونيزيو لو طون دونك تيمكن لي كذلك نستعمل نفس لا سانتاكس واليوم لو بور 80 هنا خصني نكون عارف دونك لي نيميرو دو بور دونك سي لو بور 123 دونك بالنسبه le protocole UDP, ماشي TCP, le protocole UDP, voilà, le protocole UDP et le port 123 مثلا كذلك si je veux مثلا autoriser DNS les requêtes DNS حنا تعرفوا بال DNS راه كيستعمل donc les ports 53 في TCP UDP ainsi que les ports مثلا 67 68 en UDP اشنو يمكن لي نكتب يمكن لي نكتب نفس لا كوموند دونك بروتوكول UDP دونك غادي ندير هنا لو نيميرو دو بور 53 كذلك TCP دونك 53 دونك يمكن لي كذلك le protocole UDP, numéro de port, comme on a donc 67, donc 68. Voilà, donc là j'ai défini aussi les règles. Donc je sauvegarde. Service IP tables donc save donc هنا واخا je restart donc je peux donc afficher voilà voilà donc هذه les règles donc que j'ai définies دونك راهم مازالين هنايا دونك هنا تيمكن هنا نكونفيغوري دونك اي ريغل احتاجيت كما قلت لكم سواء في الانبوت بوغ لي باكي ديستيني لا ماشين ديالي فورورد دونك بوغ لي باكي دونك اللي غادي يحولهم مون روتور لو روتور ديالي من هاد لو ريزو هذا لان اوتر ريزو